يا حنين النيب وبكي يا محارب على خطيبك يا منابر شقي الجي. رحم الله ابن فايز، رحم الله الشعراء، هذه آبائنا أجدادنا، هذه من قبل 100 سنة. ها حن حنين النيب وبكي يا حزينة، حن حنين النيب وبكي يا حزينة على إمام اللي مضى وتفارقينا، صلى الصبح بيك صلاة الظهر وأنا بدرج تحجب أبا يا ما يظهر ولا يغيب. مظلوم مظلوم يا علي مظلوم، مقهور أمير المؤمنين. ولك حني وقولي وإمامي وإماما على قتيلي خضب وشاب من دماء. تتصورون يا شباب ضعتي مثل ما ضاعت اولاده ويتامى، مشقوق راسه في صلاته مخضب الشيب. وزينب وين؟ قالوا زينب تنادي والدمع منها سحايب. حيدر يا سيف الله ويا سهم الصايب، كلك عجايب يا علي وموتك عجايب، ضعنا عقب عناك بلا شك ولا ريب. أبوي بندفن يا أبوي سيفك البتار وياه. بعد قولي يا زينب، أكم الشيعة يسمعون يا زينب. قولي يا زينب. قالت محلى الأبو في العيد لا جمع أولاده ولبسهم الزينة على جاري العادة ورفرف عليهم بالهنا طير السعادة، يطيب القلب وتصير عيشتهم هنية. وعليا بني حسن انظر إلى قاتلي، فإن أنا مت من ضربتي هذه فلا تمثلوا بالرجل، فإن الرسول بس تعرف اللي مثلوا بمنه عاد، فإن الرسول قال إياكم والمثلة ولو بالكلب العقور. ليتك حاضر يا أمير المؤمنين.
وشاف اللبن قال خذوه لأسيركم. ليتك حاضر ليتك نظرت إلى أبي عبد الله استسقي ولا يسقى. خلصنا عمي. وانحنت عليه ابنته زينب قالت أبا علي. تسمعون زينب يا نسوان وصرختها إن أم أيمن تخبرني بمصيبة تحل علي. قال بلى وكأني أراك وأخواتك في هذه البلدة سبايا. زينب يا بنت اللي ضلعها كاسرين حيدر من ايدك رايا يا احلى تترقب وينه. اسألك الدعاء. هذه يا زينب ضربة الطاغي شديدة بسيف ضرب راسي ونال اللي يريده. لكن يا بنت اللي لطمها الرجس بيده هذا جرح واحد يا زينب تنظرينه. زينب مشدود بعصابة يا زينب لا تنوحين. أخوتك يخدموني على الراس وعلى العين. الله يعينك لو رأيت جروح لحسين ما تنحصى حتى يا بنت تعالجينا. جرح واحد جافة يا بنت تعالجين اضلاع صدره. اريدك بس تتصور لو كسرتها الاعوجية على الغبرة والراس ما يرجعه مقطوع نحره. الله عوينك ساعة اللي تفقدينه. يا علي يا علي وانا يا زينب من طحت وسطة المحراب شالوني الاولاد يا زينب الاحباب. بس الذي من المهر يوقع فوق التراب منه يشيله من قبل ما يذبحونه. شالوني أنا طحت في المحراب وشالوني لكن الحسين منه يشيله. بعد اسمعني عمي. اليوم شفتيني ومن الراس مجروح والله عوينك لو رأيت حسين مذبوح. لكن يا زينب من قبل مكتوب في اللوح تعمر مشاهدنا وتجي الزوار لنا. اسمع زينب احنا إلينا زوارنا. احنا صدق مصايبنا عظيمة لكن إلينا زوارنا. شلون يا أبا الحسن قال كني يشوف النجف يا زينب الأطفاف من كثرة الزوار ما حد يقدر يطوف. بس اللي شافتني وانا بالحبل مكتوف ضايع قبرها والخلق ما يعرفونه. يا علي الله يا فارس كونها ومردي عمرها سيفك تسله كان حد يدنى قبرها. وتنخاك يا ابو حسين والباب بصدرها ما جاوبتها وبالصدر نابت المسمار. ثم عرق جبينه التفت اليه ولده الحسن
قال أبا علي ما لي أراك قد عرق جبينك يا علي يا علي وسكن أنينك. قال لحديث وعيته عن جدك رسول الله المؤمن إذا نزل به الموت عرق جبينه وسكن أنينه. شيعة وقال الله خليفتي عليكم وفاضت روحه الشريفة ضج من كان حاضرا وإماما. أويلي أويلي صاحت يلتي جهزونا بهيدا شد والطبرة أريد أبعث سلام أحزان بيد لمي الزهرة. صاحت أسف يا أبو حسين يا العطية يا الدار الفلك بمرة خبر جدي المختار بكرو بالحصلناها. أبوي بويا وتندفن بالليل ليلة شلون مشومة وقبرك يختفي يا ياب مثل أمي المهضومة. جليها الحسن نشف مدامعها المسجومة ويا مطف زجر جاها وسبها وسلى برداها. قول يا ملا عطية بعد. قال أنا بسألكم شلون عندك من سؤال؟ قال الأعظم شوفت الكرار وأولاده يغسلونه لو شوفت أخوها بخيل عدوانه يرضونه. هنا أخوها الحسن ردها وردت وهي مغبونة ويا مطف زجر جاها يا وسبها وسل برداها. ريضوا بحيدر يا الذي شلتونه. علي علي ريضوا بحيدر يا الذي شلتونه بنودي عاوت ودي عالمحزونة. شو عالم مش هالنساء لو ساعة ايه بشو بشو دموع دموع مقضي مع شيخ العشيرة وداعة ما ينقضي. زينب على فقد الوالي مرتاعة ريضوا بحيدر يا الذي شلتونا ريضوا بحيدر يا الذي شلتونا. يا مجتبى لا تبعدونا عنا نقعد معه ونجر عليل ونا بنودع الكرار حيدر كله ريضوا بحيدر يا الذي شلتونا ريضوا بحيدر يا الذي شلتونا. اسمع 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 وش قالت. خلوا الواصي عدنا سواد الليلة الليلة باكر يا ابو محمد معاك نشيله نشيله
لويش حتى الهادي والباتول تجيله حتى الهادي والباتول تجيله ريضو بحيدر يالذي شلتونه ريضو بحيدر يالذي شلتون آخر شيء علي يا عزوته شدوا عصابة راسه راسه يا عزوته شدوا عصابة راسه راسه من ضربات على الراس كم هو قاسه قاسه ما هو الذي تهاب الفوارس باسه باسه ريضو بحيدر يا الذي شلتونه ريضو بحيدر يا الذي وقد دفنوا في قبره الدين والتقى وبدرا يجلي داجيات الغياهبين ما اقدر عين يا ضوى العينين هالدار كل ما نظرت لها يشب الحزن زهرة وتشيع من حدار بالأنوار قل يا مظلمة شلون اشوف انهب يا عين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم وثبتنا على ولايتهم الجمع إلى ليلة القدر تفضلوا شباب اللهم صل على محمد.